استزاع عنا وتعدى على الزعل مدة وندم وديت له بس كل شي ما وده قلت لك تبعته ببلك الظنون تنام مثل قلب الرسائل ترجع مرمد الله شلت روحي وصنم ينبابهم حطيت إلى أن ما يوجه بعتبة تبدى الله أدق على الباب أدق على الباب أحس طلاق تلهلسان تقل صويح بك باب الصبح سده حينك الله أدق على الباب أحس طلاق تلهلسان تقل صويح بك باب الصبح سده نساك وما بعد يذكر شقد حطيت بوسات على إيده ومنحرة وخده ونسى كل فوضى ويتك واللعب وإياه لما حمريت من القر الزندة وقولا لا غلط أقولا لا غلط وارجع ودق ملهوف مثل لهفة حديثة وشوكها تعدى ودق واتعب ودق غير من لا ضليت لما حسيت شفع للقفر صده شجاك الحابك هذا المدوخ الباب إجا يسأل رضاك وشوفتك جدة فقير شوفتك يا هواي وانت هواي الله إلى مالك خلق بس عاينة وطرده يعني أنا تحبك الله يسلمك يا حبيبي فقير الحابك شجاك الحابك هذا المدوخ الباب إجا يسأل رضاك وشوفتك جدة فقير شوفتك يا هواي وانت هواي إذا مالك خلق بس عاينة وطرده نسيتش كم جرح خليت بيه وارتاح وعندك بالمقابل كم جرح شده تجرح وفوق جرح يصيح لك مشكور إذا أمكن تعاود والجرح زوده الجرح كل ما كبرت تكبر الذكرى وياه لذلك ذكرياتك زاهية موردة الله تعب شفي وولامل وانتخيت الصوت وصحت بسمع لطول بكثر ما وده ويطير الصوت بسمع عيون المكيفين ويرجع عيون اليتامى من الصدى يرده الله يطير الصوت بسمع عيون المكيفين ويجي عيون اليتامى من الصدى يرده ضعيف الحابك مو مال حرب فراق الزمن واهل الزمن كلهم صفوا ضده اعترف لك بالضعف مو ضعف شي وياك والا غير شخصك يوصلش حده عليك اش كم حرب كاسر جناح الريح من حسب النوايا قلوبها وسوده تعب شفي ونامل وانتخيت الصوت وصحت بسمة على طول بكثر ما وده ضعيف الحابك مو مال حرب فراق الزمن واهل الزمن كلهم صفوا ضده اعترف لك بالضعف مو ضعف شي وياك والا غير شخصك يوصلش حده عليك اش كم حرب كاسر جناح الريح من حسب النوايا قلوبها مسوده من حسب النوايا